السلام عليكم يابا، هذا الفيديو للمبتدئين. اليوم راح اعلمكم شلون نقطع الدجاجة. اول شي راح نبدي بالجنح، نجي على النهاية مال الجنح، المفصل مالته. اهم شي سكينة حادة بهذا الشكل. طلع عندنا الجنح. بعدين نجي وين؟ على هذا البداية مال الجنح، نقصه، ما نحتاجه، بهذا الشكل. هذا صار عندنا الجنح جاهز. الجهة الثانية نفس الشيء، نجي على النهاية مال الجنح، صار عندنا بهذا الشكل الجنح جاهز. هسه نجي على الفخذ بهذا الشكل. أهم شي شوية سكينة تكون حادة عندكم. شوفوا شلون صار عندنا. بهذا الشكل. هذا الظهر ما نحتاجه. هسه عندنا الصدر من النص نقصه. وصار عندنا الصدر جاهز. بعد ما قصينا الدجاجة، هنا عندنا الأجنحة وعندنا الفخذ وعندنا الصدر. إذا تحبون الصدر من النص تقصوه صغروه أو على حطه بكيفكم. وعندنا الفخذ بهاي الطريقة، إذا تحبون تصغروه. طبعا شوية السكينة مالتي مو كلش حادة. بهذا الشكل، هذا الطنبل وهذا الفخذ، يعني أهم شي من الوسط. شوفوا بهاي الطريقة بسرعة ينقص عندكم. هذا الجلد، ومثل ما قلت لكم الصدر اذا تحبون من الوسط او تعوفوه على حده. ولهنا ينتهي الفيديو مالتنا. اذا عجبكم لا تنسون تحطون لايك، تعليق، اشتراك، ومع السلامة.